حبيبي يا روح قلبي، نام، حرام عليك، تعبت. الساعة بقت 3 وانت مش عايز تنام. ابوس ايدك، نام. يا رايق انت وكمان بتغني، يا رب ارحمني بقى، تعبت. نام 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 كمان، عايز مام. حاضر يا حبيبي، هجيب لك المام. طب نام واجيب لك مام. نام نام. حاضر حاضر. صدعتوني، ايه الدوشة دي؟ انت ايه اللي مصحيكي لحد دلوقتي؟ بتشمس يا حبيبي، تيجي تتشمس معايا؟ ها؟